هل رح يوصل طلبك قبل العيد؟ تابعي الفيديو للآخر حتى تعرفي الجواب. ما تنسي تشوفي فيديو شي إن بدون إعلانات. هذا الشرح رح يخليكي تكسبي خصم أكثر من نص التكلفة على order ك بشكل حقيقي. الكود أكيد رح يفيدك، بس لحاله ما بكفي. وحتى تحصلي على خصم خرافي بعد استخدامك للكود، مهم تركزي بالشرح من أول دقيقة لآخر دقيقة، لأنه الشرح بيحتوي على حركات ذكية بتخليكي تكسبي خصم خرافي رح تتفاجئي فيه. وقبل ما نبدأ اعملي لقطة شاشة للكود حتى ما يضيع منك وتقدري تستخدميه كل ما تطلعي طلبية، لأنه بيساعدك تحصلي على خصم 50%. في حال الكود ما عطاكي الكوبونات، تركتلك الرابط بوصف الفيديو وبالتعليق المثبت وكمان بوصف القناة. ما عليكي إلا تكبسي على الرابط وبيبعتك عشي إن مباشرة حتى تحصلي على الكوبونات. وهلأ خلينا نحكي عن طلبات العيد ومتى ممكن توصل. هلأ اللي بدكم تعرفوه إنه حركة الطيران متوقفة، تمام؟ وبس بيفتحوا المجال لساعات معينة خلال اليوم إنه تكون في حركة طيران. شو معنى هذا الحكي؟ معنى هذا الحكي إنه الطلبات عم توصل أول بأول، ولكن مش بالكثافة اللي كانت توصل عليه قبل ما يصير هذا الوضع. فلهيك كونوا عارفين إنه الطلبات رح توصل على الأكيد. okay ممكن تتأخر، بس رح توصل على الأكيد. ودائما شي إن بيراعوا موضوع الأعياد وبيحاولوا قدر الإمكان إنه توصل الطلبات قبل العيد، فما تشيلوا هم من هاي الناحية، رح توصل طلباتكم إن شاء الله. وممكن يعطوكم إشعار إنه بسبب كثرة الطلبات عم يتأخر وصول الطلبات، بس ما تشيلوا هم من هاي الناحية، الطلبات إن شاء الله رح يوصلوا قبل العيد على الأكيد. وحتى لو في أسوأ الظروف ما وصلك الطلب قبل العيد، شي إن بتكفلوا بهاي المشكلة وبيعطوكي صلاحية لرفض استلام ال order وبرجعولك تكلفة الطلب كامل. حتى لو كنتي دافعة فيزا بيرجعولك المبلغ كامل وبيرجع ال order لعندهم. فما تشيلي هم أي شي، طلبك رح يوصلك وحقك محفوظ.